عزيز وغالي، السلام عليكم. اليوم انا في حي بوهني. البارح درت لكم فيديو على المبادرة تاع نظافة الحي وتزيين واجهات المنازل، هضرنا عليها البارح يا خاوتي، ولكن الفيديو وصل للقلب، وصل ما فاتش في المواقع وصاي، وصل للقلب. لانه علاش؟ ال quartier هذا فيه رجال وراه ناضوا شبيبة باللي يقدروا ليه، حتى الصغار يا خاوتي راه جاب مصلحة مع عند دارهم، قال لك سموني النقي. راهم كاين الرجال هنايا ويديروا. ان شاء الله بربي. ان شاء الله. هنايا وان شاء الله بربي راستي يرجع اجمل حي في تيارت كاملة. ان شاء الله غادي نديروا. يرجع اجمل حي في الكارطيات كاع، ونتاكل على ولاد كارطيه ونعرف ولاد كارطيه كي دايرين، الدم حامي. ان شاء الله ربي. مرحبا هذه بهم كاع، اللي يجي يجي نقي من الفوق يجي يعاوننا هنا ونطلعوا عندهم من الفوق. إن شاء ورانا كاع الله. ولاد كارطيه ورانا كاع خاوه. هذه اللي نحوس عليها، هذه اللي نحوس عليها خاوتي، ماشي كل واحد ينقي كارطيه، معناتها ارواح نوضوا كاع ونتعاونوا، ويد واحدة ما تصفق، ويد الله مع الجماعة. ومادام عندنا هذو خاوتي البركة فيهم، لازم نحفزوهم ونعلموهم على النقاء. هذا كي يتعلم ينقي من صغره يا خاوتي، كي يكبر ما يخافش عليه، ولا خير رميناهم في الشارع من دروك نخافوا ونزيدوا نخافوا. وهذه المبادرة اللي دايرها على صوالح بزاف، الناس ماهيش فاهمه اش كاين، على صوالح بزاف بزاف بزاف، هو انه نحفزوا الدراري، نتلايموا كاع، صوالح بزاف راكم كامل تعرفوهم وهضرنا عليهم من قبل. l'essentiel ما غاديش نحبسوا، ورانا في الحي اللي هضرنا عليه البارح، غدوه نجي نصيبوهم بنتر ان شاء الله. هضرنا عليه البارح، اليوم تنقى، غدوه يتبنتر. السلام عليكم.